ولك قوم يا رجال، قوم قوم اشتغل وجيب لنا فلوس، مو مثل من الجوع كله نايم سايق مخدة لو شنو انت؟ ولا والله بليص فلاونزا يا ربي، يومية فلاونزا يومية. خب خلص انوم علي، خل اروح اغسل وجهي واتعوذ من الشيطان لا اسوي له مصيبة. ايش فيك يا رجال؟ ايش فيك خلصت علي نايم؟ والسسبيس تلطمين زعانة انت ما صايفة فلوس. عوفني بهمي عوفني بهمي، يلا خل اروح اغسل وجهي، يلا روحي بالوجه روحي، بس تلطمين من خذت السلاسة ما شفت خير، يعني انا ما شفت مني خير، لا انا شفت منك كلها خلصت علي مريض وتبكي. يا رب انه بخاف يصير شي برجال، ما اقدر اعيش بدون رجال. يلا ما دام غسلت وجهي خل اروح اسوي مهام البيت. يا ول قلبي، هذا وين راح هذا الرجال؟ يمه يمه هذا الرجال ما اعرف وين يروح، منا ومنا، لو ينام لو ما ادري وين يختفي. يلا خلي افتح باب الغرفة واروح اسوي المهام اللي هي علي. يلا خلي اروح اشوف شنو المهام علي. طبعا خلي اشوفكم هذا بيتي، هذا الاستقبال مالتي، هذا التخم، شوفوا ذوقه حلو لو لا، وذاك المطبخ، وهذا الميز طعام انا اشتريته، شو رايكم بيه؟ حلو بيتي لو لا؟ طبعا هذا بيتي الحلو الراقي. يلا هسه شنو، خلي اخذ اكل واوديه للدجاج، عندي دجاجات اثنين وعندي ديج. انا ليش ما جبت ديجين وجبت دجاجتين؟ لان اذا اجيب ديجين ودجاجه وحده راح يتعاركون الديجين، يتعاركون على الدجاجه وواحد منهم يموت. فانا ايش سويت؟ انا صرت ذكيه، جبت دجاجتين يعني صار نظرتين، وجبت ديج واحد، هذا الديج راح يتزوج ذن الدجاجتين، ومن راح يتزوجين راح يصير عندي هواي كتاكيت وبيعن وطق. يلا دجاجاتي، يمه يمه فديتي انباع الدجاجات، يا ويل قلبي. هاتن عين دجاجات، هاتن اكل، بق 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 بق. يلا هاتن هاتن، بس بق بق نجيب لي كتاكيت خلينا نستفاد. يلا اكلن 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 براسي، يا ربي تعبت والله العظيم ضجيت. زوجي ما يطلعني، كله نايم بالفراش. خلي انا اطلع شوية اغير جو واتونس بسيارتي الحلوة الحمراء، ما دام انا اعرف اسوق. ايه هي سيارة مال زوجي بس انا اسوق بيها، اعرف اسوق. عيني انت البنات عرفن سوقن حتى طلعن طبن نديحن. هسه خل اروح المنتزه اللي موجود بمنطقتنا، شوية العب رياضة، اركض اركض واركض اركض واركض اغير جو. والله مليت، يعني شنو اقعد من النوم تنظيف. يمه يمه فلشت السيارة، هاي شلون عود انا اعرف اسوق؟ هنيالي على سياقتي. شوف بيتي شلون واجهته تخبل. طبعا المنطقة كلش راقية، انصحكم تقعدون بمنطقة خرافية. يلا خلي اروح للمنتزه واشغل اغنية للي ليلى للي ليلى للي ليلى يا ابو عيون وساع هالاسمر اللون. يلا خلي اصفط السيارة وانزل. طبعا هذا المنتزه مال منطقتنا، شوفوا منتزه كلش راقي كلش حلو. يلا خلي اركض حتى شوي انزل كرش، صار عندي كرش. يعني مع العلم اني اشتغل واكرب بس انا هواي اكل، انا اقول لكم. يلا خلي اركض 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 اركض. النوبة شنو بعد؟ هسه من اركض واتعب وبعد وراي مهام بالبيت، يعني المهام ما تخلص. يلا خلي امشي، تعبت ركضت شوية وتعبت، خليني امشي شو وراي قابل. يلا خلي امشي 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 واخسر وزن. يلا امشي واركض اركض وامشي امشي واركض. طبعا بعد وراي هواي مهام، وذولا زعاطيطي لازم اقعدهم اوديهم للمعهد مال التدريب. صح احنا خلصنا مدرسة وزعاطيط قعدوا من المدرسة، بس اني عندي قاعدة، زعاطيطي حتى لو قعدوا من الدوام، زعاطيطي حتى لو قعدوا من الدوام اخليهم يدرسون حتى لا ينسون الدراسة. فانتوا تشوفوني انتوا هم اقروا اقروا دربوا نفسكم حتى شنو تكون عندكم قوة إرادة بالدراسة. يلا خل شوية ألعب أغير جو، صار بي حال نفسية. نوب هذا زوجي هذا شايل قلبي، سايق مخدر 24 ساعة نايم. شلعب شلعب يا لعبة ألعب يا لعبة ألعب، ضوجة والدنيا عوجة. اي ضوجة والدجاجة لا شلون صافية دافية والدجاجة حافية. يلا يلا خل أصعد بهاي السحليقة وألعب شوية. هسه تقولون شنو هاي تبوشة زعطوطة؟ يعني واحد ضايج وين يروح؟ وبعدين اني لو صار عمري 90 سنة ابقى عقلي زعطوطي. يلا خلي العب بهاي السحليقة. اوبا هسه شنو؟ ارجع للبيت، ارجع بعد وراي هواي مهام. يلا خلي اروح السيارة الحلوة الجميلة، مو سيارة ضيم، اني اموت على السيارة الحمراء، اني ذوقي. بالسيارات اللون الاحمر، حتى السيارة اللي عندي هي لون احمر. يلا خلي اصعد بالسيارة والوف وارجع البيت، الوف وارجع البيت. خلي اشغل اغنية ترن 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 ترن، واسد يركب طيارة، اسد يركب طيارة، وانا اركب باص عمارة. يه يما، اها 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 اها. يلا خلي اصفط السيارة بباب بيتي الحلو الجميل، مو بيت ضيمي يخبل بيتي، يعني هذا تصميمي هذا بعد. وانتوا اذا عجبكم بيتي قولوا لي، قولوا البيت حلو مو حلو. اريد الصراحة اني الواجهة مال بيت، انا اعشق بيتي لان اني صممته بيدي. اي لا شلون لعد جاسم يصممه لي؟ لا، اني اصمم لنفسي. يلا خلي اصفط السيارة واروح ركض اقعد لزلمه، هسه اكيد نايم، عيني سايق مخدر 24 ساعة نايم. انا اريد فلوس، اريد اكل، اريد اشرب، اريد اكل الجهال من ياكلون من يشربون، 24 ساعة نايم من خمد. شنو من اللي يشتغل؟ من اللي يكرب؟ غير هو اللي يكرب. يلا خلي ادخل واروح اشوفه نايم لو قاعد. يو عزل، بعدك نايم؟ الساعة 12 صارت، قوم يا رجال، قوم يا رجال، كافي نوم. خبصتيني، يعني واحد نايم يرتاح ما يصير. يا رب السؤال يعني والله ما تخليني انام، يعني انا قلت لها بس شوية انام، بس شوية. يا رب، يلا خلي اروح اغسل وجهي حتى اروح للشغل. هاي المرة اجيب لها فلوس، تبت على الفلوس، تريد فلوس، من اجيب لك فلوس؟ خلها توزع. اللهم لك صمنا على رزقك افطرنا. شنو اقصد اللهم بيض وجه يوم تبيض الوجوه، لا تسود يوم تسويد الوجوه. يلا خلي البس القاط الحلو واروح للشغل اجيب فلوس. المرة ما تحبني، لا اذا ما اجيب لها فلوس تطلقني. يا ربي، يلا خلي اروح. وانت يا مرة حضرتي الاكل؟ ايه حضرت الاكل، انت بس روح للشغل. ايوه قلت لي صح، اروح للشغل. يلا اريدك زوعان. يلا يلا خش خش، خلي اروح اقعد بنيتي واقعد وليدي. يا ربي شلون انا ويا ذولا زعاطيط؟ والله شنو ماكو مدرسة؟ يقعدوا لي الساعة 4، شنو ايش عندنا قاعدين الساعة 4؟ يلا خلي اروح اقعدهم، اروح لغرفتهم واقعدهم. طبعا تشوفون هاي التصميم الفوق، هذا الهول، هذا هم تصميمي. خلي اساعدكم للسطح، اساعدكم للسطح واشوفكم السطح مال بيتي. طبعا السطح مال بيتي تصميم كلش حلو، انا صممته. شوفوا هذا البيت وهاي الواجهة وشون مطيل. طبعا انا الكاشي انا هم اختاريته، يعني شي خيال، شي من الخيال، يعني اذا تشوفون لو لا، يعني صدق ضيم براسه 60 حظ. يلا بالله بربكم لو عندكم ايش سطح ما تظلون قاعدين بيه وما تطبون لبيتكم. انا عاجبني بعد هذا السطح احط له حشيش، اسويه حديقة، يعني حتى شنو نقعد نغير جو. طبعا هذا الجيران، هذا الحديقة مال الجيران مثل ما تشوفون. من اضوج اروح اباوع على الجيران، شوفوا شو يسوون ما يسوون، يعني واحد فضول يغير جو. يلا خليني هسه انزل واروح اقعد الزعاطيط. عافية زعاطيط 24 ساعة نايمين. والله خلصوا المدارس يقعدون العصر، قاعدين العصر شنو يعني؟ شنو ما ايش هذا تقعدون العصر ماكو. انا شنو انا هسه اروح اقعدهم واخليهم يروحون ياخذون دورات. طبعا راح اقول لكم شي يضوج، اني ابني حنش مخبل. يلا خلي اقعد بلا تسمع نوم بنتي ونوم تظل تضحك على اخوي. يلا ويش قومي قعدي ماما، المن قاعدة؟ ما عندي مدرسه. المن قاعدة؟ يعني ما عنديش مدرسه لازم تظلي للعصر؟ يلا قومي ساعديني نظفوا وياي. ايش بيش ما تقولي ايش بيش كلها تبكين بوجه الله، وبعدين وراك هم دورات تدريبية للتدريس حتى تتهيئين للسادس اعدادي، يعني تطلعين معدل تطلعين طب، مو ترجعين تنامين. والله مليت مليت. خلي اروح لهذا الابن حنش مخبل، هذا مخبل عنده توتر نفسي 24 ساعة يتعارك ما عاجبه العجب. يلا خليه قاعدة حتى اوديه دورات تدريبية لان هو سادس اعدادي، سنة تجي ولازم. قوم ولك قوم اكل، يلا قوم. يعني ما تخلي واحد ينام، والله ما يدم للناس. لا تعيط علي، ادري بيك عندك توتر عصبي ومخبل، لا تعيط يا ربي. يلا انزل انزل، وراك دورات تدريبية سنة تجي عندك طلع معدل طب، يا معدل طب يا بطيخ. يلا تعال احسوي اكل ايش يا ربي. يلا خلي اشوف شو اسوي لهم اكل، شو اسوي. خلي اروح والله اسالهم شو اسوي لهم اكل. قاعدين الساعة 12 يردون يوك، شو اسوي لكم اكل؟ قاعدين للظهريه. انا الله بيضة. بيضة يا ربي. وانت حموشي؟ انا الله كيكة يا رب. وانتي؟ علي سندويش. تريدون سندويش؟ كل واحد شكل. شو اصير اني؟ ما تقولوا لي هذا يريد بيضة وهذا يريد سندويش وهذا يريد كيكة. يلا خلي اروح اطبخ لهم. يا رب والله تعب تعب، يعني شو ورطني وصرت ام، يعني من الصبح لحد هسه الشغل شغل دك شغل. شو اصير اني؟ يلا خلي اودي له البيضة المحروقه. هاك زوجي. ها حبيبتي سويتي البيضة؟ البيضة؟ اي سويت لك اياها، شو هاي محلوقه؟ شو السالفه؟ هذا الموجود، اتزوج علي اشتغل والله. اخي شوف والله، شو تتزوج علي؟ اتزوج وشوف الا اقطعك. تقطعين شنو هسه تحتين الطين؟ روح لك والله، يا الله الزلم مو مال عين. يلا خلي اروح اودي الاكل حموشي. حموشي، ها بابا، ها يلا اكل ولا تعالك ويا اختك، دير بالك. اي ما تعالك سبيتش. يلا ماما، انا اريد اكل. يلا جايه جايه، راح اجيب لك الاكل، يلا جايه. يلا ماما، مت من الجوع. دي ولا جوعيه بكلش، لا تغلط علي، لا تحركون، لا يا ولي اموت تموت والله اقوم. دولي ولك ولك حموشه، كافي اختك مخبل. اويلي، كل هذا بيه براسي، كله براسي. ماما ودي ودي للدكتور، هذا المخبل. خل اوديك للدكتور يعالجك، انت واحد مخبل. والله ما مخبل يا حالة بيه، انت كلها تدري علي، انا والله مظلوم. شنو هالعقلة هاي؟ الله شاء اموت ولكن مخبل خبل. خل اوديك للدكتور يعطيك حبوب مهدئ. يلا ماما ودي ودي، هذا خبل. لا تحشي على اخوك، انت مخبله. يلا اصعد بالسيارة. والله ما اصعد، والله خبلتوني، والله خبلتوني. كافي ولك كافي، لا تظل تعيط. يلا خل اوديك للدكتور، اوديك للدكتور يعطيك حبوب مهدئ. شلون يعني اني شو مسويه بحياتي؟ شو مسويه وجاني ولد مخبل كله عصبي ويتعارك ويفلش بالبيت، عقل عنده خيط، عنده خيط. شو اسوي هسه انا؟ وين احط وجهي؟ شو مسوي بدنياي؟ يلا قوم خل اشيلك. والله لعبت نفسي، لعبت نفسي. انا قلت له ما عندي خيط، والله عندك خيط، انت خيط براسك مقطوع. قلت له زعل ما مخبل، لا توديني للدكتور، لا توديني دكتور، انا ما مخبل. ابني ابني، انا دعالتك قابل انا عدوك؟ دكتور عالجه، طيح حبوب مهدئ. بنيتي ان شاء الله ان شاء الله خير، ابني مخبل عنده خيل مقطوع. يا رب مو مخبل، اعطيه علاج. يلا تعال خلينا نطلع. وديتي لها الدكتور وطيتني حبوب منوم، قلت له تعال ما مخبل، بيت اسكت واصعد بالسيارة، كيف فضحتنا من العالم. يلا اصعد. والله مليت انا من الحياة، كلها توديني دكتور، كل ما اعصب توديني دكتور، ما حتى سويت حادث من وراك. كافي ولا كافي، كافي، مو لعبتها لنفسي. كافي انت كافي. يعني انا واختي جاية اتعارك، انت تقولي لي انا زعلية، هي عالت بي، هي قالت لي روح روح مع اصحاب، هي قالت لي هيتي. يلا خلاص اصفط السيارة بالباب، بع قمت حتى ما اشوف، قمت ادوخ. كافي لا تدوخني ولا كافي، كافي ابوس ايدك كافي. انا شو ورطت بهالخلفة هاي؟ انا اختك انا اعلمها، بعد ذاك وصلت لك الا اقتلها. شلون بيكم واحد يعارك بالثاني؟ مخابيل. اشرب الحبوب هاي اعطاك اياها. يا ربي كلها تقول علي مخبل، والله مللتني. يلا خلي اخذ الجنطة واروح للتطليب. انا اذا تجي راح اصير سادس ولازم اتقلب، ادخل معهد تطليب دراسي حتى سنة تجي انا بالسادس اصير شاطر واطلع طب واصير دكتور، وقت هذا الدكتور يعطيني حبوب مهدئ ما ادري شنو. يلا خلي افتح الباب. يلا ولك حنش، يلا البس جرتك وتعال، خلي اوديك المعهد مال التدريب. اي بابا جاي جاي، بس البس الجنطة واجي. يعني واحد حتى بالعطلة يجلس، هاي عطلة واحد يرتاح بيها اقعد اجلس. يعني ما صدقت خلصت من الخامس اعدادي، النوبة هسه ادخل معهد. هي شنو هالعيشة هاي؟ عافية دراسة حتى بالعطلة لحقتني، شنو السالفة؟ يعني واحد بالعطلة غير يرتاح. كافو ليك لا تظل تلطم. يلا جاي جاي، صيح اختك هم، يلا خد حظ نفسها، راح اركب بالسيارة. اي يما اي، يلا وليش حنوشة، يلا حظ نفسي، راح اروح للمعهد ما تطلب دراسة. يلا يلا تعال انا بالسيارة. ماشي جيت اني، وين اختك؟ فوق راح تجي. يا ربي والله ملل، ما اريد ادرس، ما اريد ادرس، امي خابصتني. انا شوي ورحت للسادس اعدادي، انا خايفة من السادس. يلا خلي اصعد ركض واجيب الجنطة واروح للسيارة واروح لمعهد التدريب. انا والله مليت، يعني حياتي كلها دراسة، يعني واحد بالعطلة يقعد يدرس، شنو يقعد يدرس؟ يلا خلي افتح الباب واجيب الجنطة والكتب، حتى بالعطلة ادرس. طبعا هاي غرفتي الحلوة، وانا اسمها حنوشة. شايكم بغرفتي؟ حلوة لو لا؟ وش ويش حنوشة؟ ماما جاية جاية. يا ربي راسي راح ينفجر من ورا الدراسة، كلها ادرس ادرس. وش يلا تعالي، يلا ماما والله جاية. يا ربي يا ربي جنطتي واني شو وقت اخلص من هاي الجنطة وانجح. يلا تعاي، عايزة تصيرين دكتورة. ايش خلصتيني دكتورة دكتورة؟ ما اريد اصير دكتورة، الدكتورة صعبة. دكتورة بيطرية تريدين اصير؟ كافي، لا تظلي تلطمين انت واخوك. ولا حنوسة شوية تدني، انت تدني، انا شو علي؟ انت ماخذ المكان. ولكم كافي، راح اسوي حادث، الله اكبر. يلا ماما علقينا اغنية. شو علق لكم اغنية؟ تريدون تنسون الدراسة؟ علق لكم اغنية حتى تنسون الدراسة. يلا خلوا اوديكم المعهد. كافي كافي، الله اكبر. ايش بيج ماما؟ والله ما عقد الموضوع، يعني هي دراسة، ايش خبصتيني؟ انا اريدكم تصيرون دكاترة، اريدكم تصيرون دكاترة وترفعون راسي. ما اريد اصير دكتور، انا ما اصير دكتور. غصبا عليك تصير دكتور، ما لازم معدل، تجيب معدل ان شاء الله. يلا نزلوا، يلا نزلوا المعهد، يلا نص ساعة واجيكم. ماشي، يلا خلي اروح اشتري لي كتاب يكون بيه قصة مال واتباد، قصة، انا اموت على القصص. يلا خلي اروح لهذا ابو الكتب، عنده هواي كتب، خلي اشتري لي كتاب اقرا بيه، اسهر بيه. خلي اشوف لي كتاب. والله هاي شنو هاي الكتب؟ السلام عليكم عيني. السلام عليكم يابا. اريد كتاب حلو، اختار كله موجودات. يا ربي شو اختار؟ اختار كيف اكون قوية، كيف اكون متجاهلة. خلي اكون اخذ هذا، كيف اكون متجاهلة، اتجاهل العالم. عيني بيش هذا الكتاب؟ 50,000. يا معود دعوة، هذا الموجود. يا ربي، يلا خلي ارجع البيت بعد ما اخذت الكتاب، كيف اتجاهل العالم. ايه حتى شنو زعاطيتي من يعصبوني اتجاهلهم. يلا هسه اكيد حلو من المعهد، خلي اروح اجيبهم واجي. يا ربي، ها ولكم خلصتوا دراسة؟ خلصنا خلصنا. فهمتوا؟ هذا دي يفهمكم الاستاذ؟ لا اي ماما دي يفهمنا، هو كلش حلو. شنو حلو؟ عيب هذا الحكي، تقولين هيك قدام اني امك. ماما هي هاي حنوسة يا دكتور حلو تكيف عليه. اسكتوا لك، مو انت اخوها، شو هيش تحكي؟ ماما ايش بي هذا حنوشي حكي، مو تقولين ما نريد نتعارك وياه، قولي لي خلي يعوفني. يلا كافي، يلا خلينا نرجع البيت وبهدوء، وكافي كافي. واتباعي لا تظلين تدوري لهذا الاستاذ حلو هذا الاستاذ، عيب هذا الحكي، انت بنية عيب تدوري هيك سوالف. اي ماما اي، يعني ما يصير، قابل شنو هو مثل ابويا، مثل ابوك عمره 25 سنة مثل ابوك. يلا ماما دي يلا يلا خلينا نرجع البيت، روحوا ارتاحوا وسبحوا وغسلوا الوسخ، ريحتكم تقتل. وين كنتوا ما تقولوا لي؟ غير حارة يا ماما. يلا ولكم، يما حية يما حية ما طبيتكم بحية ما طبيتكم. ولك حية حية راح تقرصنا، وروح صح ماما خد تقتلها. يا رب انا اخاف من الحية، هاي افعى كبيرة تروح تقرصنا. ولك وخر منها اللي تقرصك. يما يما حية ما طبيتكم بحية، يما حية يما وينك؟ ولك روح صح ماما لا تقرصك، راح تقرصك والله. شو اسوي هسه انا؟ والله قلبي راح يوقف، شو اسوي؟ ولك صح ماما، ماما وينك؟ ماما حية بالحديقة اكلت الدجاجات. يا رب اكلت دجاجاتنا الحية، الحية اكلت الدجاجات. يا ربي دجاجاتي، الديج مالتي اكلت الحية. وينك يما؟ يا رب وينك يما؟ وينك يما؟ يا رب حتى قمت ما اشوف، خل اروح اصيح ماما اركض لها. يا ربي يما وينك؟ يما لحقي، يما لحقي، يما لحقي. ولك شكو شكو؟ يما اكو افعى بالحديقة، يما اكو افعى راح تاكلنا. شنو؟ يما الافعى اكلت الدجاج كلهن واكلت الديج. يا حية ما جت الحية، ما طبيتكم بحية. يما ما جت الحية، ما اطلع يما ما اطلع، كلش كبيرة. يا رب شو اسوي هساني؟ يما قلبي راح ينفجر، شو اسوي هساني؟ حية بالحديقة، حية بالحديقة، راسي راح ينفجر. يما يما الحية راح تاكل جهالي، نوبة اكلت الديج والدجاجة. يما بعد ما اقدر اركض، خاف كذي، خاف مسوين بيها مقلب. ماما تعالي مو مقلب، هاي الافعى. يما هاي صدق افعى. يما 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 افعى، يما يما درباشة تعضك. يما يما شو اسوي هسه؟ شو اسوي؟ شو اسوي لهاي الافعى؟ يما راسي، يما راسي راح ينفجر، شو اسوي لهاي الافعى؟ شو تعالي خلي اطقها على راسها، خلي اطقها على راسها بالعصا. تعالي على راسك، تعالي على راسك، تعالي على راسك. جابك الحديقتي تاكلين مالت الديوجة وليك. اخلاصي اخلاصي. ولك يا رجال كتبت الحية بالحديقة، اكو حية جت بحديقتنا. ولا تروح سكت الجال عالقين اغاني راسه حيفتل، روح سكتيهم. ولك اكو حية بالحديقة، روح سكت الجهال كلهم لا يعلقون اغاني. يا رب ايش قد معقد هالرجال، لو يخلصها نوم لو يظل يبكي من الجهال. يعني الجهال فرحانين وعالقين اغاني، واذا علقوا اغاني خلاص عاد ارزلهم. ولكم ايش تسوون؟ هلا هلا، اها يمين. يسار، فوق وتحت، فوق تحت، فوق تحت. هلا، وينكم؟ قاعد ترقصولي؟ وينكم؟ طفوا الاغاني، ابوكم قام يحكي. طفوا الاغاني، شاطرين بالاغاني، بيكم خير قاعدوا اقروا. كافي ماما، ايش نقرا؟ ما تقولي لي ماما كافي، شو هالعقد؟ يعني ما حد ما يصير يرقص يمين يسار فوق تحت. شو اقول لامي؟ كسرت الشيشه، شو اقول لامي؟ ولكم كافي. وش اقول لامي؟ انكسرت الشيشه، شو اقول لامي؟ ولكم كافي، فضحتوني، تغنوني اغاني ام كلثوم. كافي عيب، ابوكم قام يحكي. يلا ولكم، لا تخلوني اقتلكم، يلا كافي. ماما اريد نتونس شوية. اي ما والله نتونس، سبيد انت شادة ويانا، ما تقولي لي. ولكم كافي والله، اذا علقتوا اغاني اطيح حظكم. يا ابو معقدين، انتوا معقدين، انتوا عالم معقدة. ما اريد اسبسب، ما اريد اسبسب، عيب عليكم. خلوا نروح هذا الرجال. كافي كافي، كامش راسك، كافي كافي ولك يا رجال. والاستوخوني زولة زهاي. يعني خطية شوية يغنون يرقصون، ما يصير؟ لا حرام، ما يصير، احنا ناس متدينين، سمع اغاني وهاي السوالف. ولك غير لقيت حية بالحديقة بيزت اهل حية، هو انت حية. هاي شنو هاي؟ خل نروح نودي جهان نونسهم، يلا. يلا خل نروح للالعاب. هلا هلا، واخيرا رحنا لمدينة الطوبة. هلا، يلا يلا قولوني، اني اقول. يلا اتحداكم تقولون علي. هاز قول ماما. لا يا ربي، يلا قولوا علي حنوشة. هاز قول ماما. هي ما قولتي، لا. يلا قول علي قول. قول قول. لا. هلا قول علي ماما، قول. لا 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 لا، يا ربي، قول علي حنوش، يا ربي. يلا قول علي حنوشة. ها صديتها ماما، شنو هاي؟ ما قول اني والله مليت. هاش قال ماما، ها صديتها صديتها. لا شلون؟ شنو عبالك انت قدي؟ يلا قول يا رجال. ايه. يا ربي طلعت صعوبة. يلا قول علي حنوشة. هي لا ما جتي بالجول، مليت انا بعد ما العب. وش يلا يلا بعدين تفوزين. يلا حنوشي. هي جول. لا يا ربي، هاي صرت 7 ماما. تا شلون اني 7؟ يلا يا رجال قول علي. يا ربي ما قولت. يلا يلا بعد دورنا. دوري ماما. يلا قول قول. يا ربي هاي قمت ما قول عليه. شو السالفة؟ انا راح اقول عليك ماما. يلا قول قول يا ربي، قول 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 قول. يا ربي قولت علي هالمنعولة. ايه صديت. هي ترن ترن ترن. يلا بعد مني قول علي. اها ما حد يقدر يقول علي. انا قول عليك. يلا هذا قول. لا. ها. ايه يلا من يقول علي؟ انا اقول عليك. هاس قول. لا قول قول. حبايبي انتوا دا تشوفون المقطع، وصل المقطع 50,000 like وانتوا قاعدين قولوا علي. لا لا لا. ماما تعالي لا قول عليك. يلا هاس قول. لا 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 لا، يا ربي قول علي. هات هذا الجول ثاني.